أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا رب العالمين، يا رحمن يا رحيم يا غفور يا كريم يا سميع يا عليم، نسألك برحمتك التي وسعت كل شيء أن ترحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم راحة واسعة، وأن تغفر لحيهم وميتهم ولحاضرهم وغائبهم ولصغيرهم وكبيرهم ولرجالهم ونسائهم، وأن تجبر كسر قلوبهم وتفرج كروبهم وتقضي حوائجهم وتكشف همومهم وغمومهم وتيسر أمورهم وتشفي مرضاهم وترحم موتاهم وتفك أسر ماسوريهم وتقضي الدين عن مدينهم وتغني فقراءهم وترزق محتاجهم وتحفظ أولادهم وأهلهم وتجعل بيوتهم بيوت سكينة ومودة ورحمة وبركة. اللهم أصلح قلوب المسلمين وطهرها من الحسد والبغض والكبر والرياء، وارزقها الإخلاص والتقوى واليقين، واجمع كلمتهم على الحق، وألف بين قلوبهم، وأنزع منهم الخلاف والشقاق، واهدهم إلى صراطك المستقيم. اللهم اجعل في قلوبنا نورا، وفي أبصارنا نورا، وفي أسماعنا نورا، وفي أقوالنا نورا، وفي أعمالنا نورا، وفي أيامنا بركة وخيرا. اللهم ارزق أمة محمد صلى الله عليه وسلم أمنا وأمانا وعافية وسلامة ورزقا حلالا طيبا واسعا مباركا فيه، وافتح لهم أبواب فضلك ورحمتك، وبارك لهم في أوقاتهم وأعمالهم وأرزاقهم وأهلهم وأولادهم. اللهم من كان منهم مريضا فاشفيه شفاء تاما، ومن كان منهم مبتلا فعافيه، ومن كان منهم مكروبا ففرج كربه، ومن كان منهم مهموما فأذهب همه، ومن كان منهم مدينا فاقض دينه، ومن كان منهم فقيرا فأغنيه من فضلك، ومن كان منهم ضالا فاهده، ومن كان منهم عاصيا فتب عليه، ومن كان منهم منكسر القلب فاجبره بجبر يليق بكرمك. اللهم احفظ شباب المسلمين وفتياتهم، واحفظ أطفالهم ونساءهم وشيوخهم، وارزقهم حسن التربية وصلاح الأخلاق والثبات على الإيمان. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا،
وارزقنا تلاوته وتدبره والعمل به. اللهم أكرمنا بحب نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، واحشرنا تحت لوائه، واسقنا من حوضه شربة هنيئة لا نظمأ بعدها أبدا، وارزقنا شفاعته بإذنك، وثبتنا على سنته، وأحينا على الإيمان والتقوى، وتوفنا على الإسلام والإخلاص. اللهم لا تجعل في أمة محمد صلى الله عليه وسلم محروما من رحمتك، ولا تائها عن هدايتك، ولا مكروبا إلا فرجت كربه، ولا مظلوما إلا نصرته، ولا خائفا إلا آمنته، ولا ضعيفا إلا قويته، ولا محتاجا إلا كفيته، ولا داعيا إلا أجبته بما فيه خيره. اللهم اغفر لنا ذنوبنا، واستر عيوبنا، وتقبل توبتنا، وأصلح أحوالنا، واختم لنا بالحسنى، واجعل آخر كلامنا من الدنيا شهادة أن لا إله إلا الله، وأن محمدا رسول الله. اللهم ارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم رحمة تغنيها عن رحمة من سواك، وانصرها بالحق، واحفظها من الفتن ما ظهر منها وما بطن، واصرف عنها السرور والبلاء، وأنزل عليها سكينتك وبركاتك، واجعلها أمة متراحمة متعاونة على البر والتقوى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة، وفي الآخرة حسنة، وقنا عذاب النار، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع الدعاء قريب الإجابة واسع الفضل والعطاء. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وارض اللهم عنهم وعنا برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين يا رب العالمين. اللهم يا رب العالمين، يا رحمن يا رحيم يا غفور يا كريم يا سميع يا عليم، نسألك برحمتك التي وسعت كل شيء أن ترحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم راحة واسعة، وأن تغفر لحيهم وميتهم ولحاضرهم وغائبهم ولصغيرهم وكبيرهم ولرجالهم ونسائهم، وأن تجبر كسر قلوبهم وتفرج كروبهم وتقضي حوائجهم وتكشف همومهم وغمومهم وتيسر أمورهم وتشفي مرضاهم وترحم موتاهم وتفك أسر ماسوريهم وتقضي الدين عن مدينهم وتغني فقراءهم وترزق محتاجهم
وتحفظ أولادهم وأهلهم، وتجعل بيوتهم بيوت سكينة ومودة ورحمة وبركة. اللهم أصلح قلوب المسلمين وطهرها من الحسد والبغض والكبر والرياء، وارزقها الإخلاص والتقوى واليقين، واجمع كلمتهم على الحق، وألف بين قلوبهم، وأنزع منهم الخلاف والشقاق، واهدهم إلى صراطك المستقيم. اللهم اجعل في قلوبنا نورا، وفي أبصارنا نورا، وفي أسماعنا نورا، وفي أقوالنا نورا، وفي أعمالنا نورا، وفي أيامنا بركة وخيرا. اللهم ارزق أمة محمد صلى الله عليه وسلم أمنا وأمانا وعافية وسلامة ورزقا حلالا طيبا واسعا مباركا فيه، وافتح لهم أبواب فضلك ورحمتك، وبارك لهم في أوقاتهم وأعمالهم وأرزاقهم وأهلهم وأولادهم. اللهم من كان منهم مريضا فاشفيه شفاء تاما، ومن كان منهم مبتلا فعافيه، ومن كان منهم مكروبا ففرج كربه، ومن كان منهم مهموما فأذهب همه، ومن كان منهم مدينا فاقض دينه، ومن كان منهم فقيرا فأغنيه من فضلك، ومن كان منهم ضالا فاهده، ومن كان منهم عاصيا فتب عليه، ومن كان منهم منكسر القلب فاجبره بجبر يليق بكرمك. اللهم احفظ شباب المسلمين وفتياتهم، واحفظ أطفالهم ونساءهم وشيوخهم، وارزقهم حسن التربية وصلاح الأخلاق والثبات على الإيمان. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا، وارزقنا تلاوته وتدبره والعمل به. اللهم أكرمنا بحب نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، واحشرنا تحت لوائه، واسقنا من حوضه شربة هنيئة لا نظمأ بعدها أبدا، وارزقنا شفاعته بإذنك، وثبتنا على سنته، وأحينا على الإيمان والتقوى، وتوفنا على الإسلام والإخلاص. اللهم لا تجعل في أمة محمد صلى الله عليه وسلم محروما من رحمتك، ولا تائها عن هدايتك، ولا مكروبا إلا فرجت كربه، ولا مظلوما إلا نصرته، ولا خائفا إلا آمنته، ولا ضعيفا إلا قويته، ولا محتاجا إلا كفيته، ولا داعيا إلا أجبته بما فيه خيره. اللهم اغفر لنا ذنوبنا واستر عيوبنا، وتقبل
وتقبل توبتنا وأصلح أحوالنا واختم لنا بالحسنى واجعل آخر كلامنا من الدنيا شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. اللهم ارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم رحمة تغنيها عن رحمة من سواك، وانصرها بالحق واحفظها من الفتن ما ظهر منها وما بطن، واصرف عنها السرور والبلاء وأنزل عليها سكينتك وبركاتك، واجعلها أمة متراحمة متعاونة على البر والتقوى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع الدعاء قريب الإجابة واسع الفضل والعطاء. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وارض اللهم عنهم وعنا برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين يا رب العالمين. اللهم يا رب العالمين، يا رحمن يا رحيم يا غفور يا كريم يا سميع يا عليم، نسألك برحمتك التي وسعت كل شيء أن ترحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم راحة واسعة، وأن تغفر لحيهم وميتهم ولحاضرهم وغائبهم ولصغيرهم وكبيرهم ولرجالهم ونسائهم، وأن تجبر كسر قلوبهم وتفرج كروبهم وتقضي حوائجهم وتكشف همومهم وغمومهم وتيسر أمورهم وتشفي مرضاهم وترحم موتاهم وتفك أسر ماسوريهم وتقضي الدين عن مدينهم وتغني فقراءهم وترزق محتاجهم وتحفظ أولادهم وأهلهم وتجعل بيوتهم بيوت سكينة ومودة ورحمة وبركة. اللهم أصلح قلوب المسلمين وطهرها من الحسد والبغض والكبر والرياء، وارزقها الإخلاص والتقوى واليقين، واجمع كلمتهم على الحق، وألف بين قلوبهم، وأنزع منهم الخلاف والشقاق، واهدهم إلى صراطك المستقيم. اللهم اجعل في قلوبنا نورا وفي أبصارنا نورا وفي أسماعنا نورا وفي أقوالنا نورا وفي أعمالنا نورا وفي أيامنا بركة وخيرا. اللهم ارزق أمة محمد صلى الله عليه وسلم أمنا وأمانا وعافية وسلامة ورزقا حلالا طيبا واسعا مباركا فيه، وافتح لهم أبواب فضلك ورحمتك،
وبارك لهم في أوقاتهم وأعمالهم وأرزاقهم وأهلهم وأولادهم. اللهم من كان منهم مريضا فاشفيه شفاء تاما، ومن كان منهم مبتلا فعافيه، ومن كان منهم مكروبا ففرج كربه، ومن كان منهم مهموما فاذهب همه، ومن كان منهم مدينا فاقض دينه، ومن كان منهم فقيرا فأغني من فضلك، ومن كان منهم ضالا فاهده، ومن كان منهم عاصيا فتب عليه، ومن كان منهم منكسر القلب فاجبره بجبر يليق بكرمك. اللهم احفظ شباب المسلمين وفتياتهم، واحفظ أطفالهم ونساءهم وشيوخهم، وارزقهم حسن التربية وصلاح الأخلاق والثبات على الإيمان. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا، وارزقنا تلاوته وتدبره والعمل به. اللهم أكرمنا بحب نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، واحشرنا تحت لوائه، واسقنا من حوضه شربة هنيئة لا نظمأ بعدها أبدا، وارزقنا شفاعته بإذنك، وثبتنا على سنته، وأحينا على الإيمان والتقوى، وتوفنا على الإسلام والإخلاص. اللهم لا تجعل في أمة محمد ما صلى الله عليه وسلم محروما من رحمتك، ولا تائها عن هدايتك، ولا مكروبا إلا فرجت كربه، ولا مظلوما إلا نصرته، ولا خائفا إلا آمنته، ولا ضعيفا إلا قويته، ولا محتاجا إلا كفيته، ولا داعيا إلا أجبته بما فيه خيره. اللهم اغفر لنا ذنوبنا واستر عيوبنا، وتقبل توبتنا، وأصلح أحوالنا، واختم لنا بالحسنى، واجعل آخر كلامنا من الدنيا شهادة أن لا إله إلا الله، وأن محمدا رسول الله. اللهم ارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم رحمة تغنيها عن رحمة من سواك، وانصرها بالحق، واحفظها من الفتن ما ظهر منها وما بطن، واصرف عنها السرور والبلاء، وأنزل عليها سكينتك وبركاتك، واجعلها أمة متراحمة متعاونة على البر والتقوى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع الدعاء
قريب الإجابة واسع الفضل والعطاء. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وارض اللهم عنهم وعنا برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين يا رب العالمين. اللهم يا رب العالمين، يا رحمن يا رحيم يا غفور يا كريم يا سميع يا عليم، نسألك برحمتك التي وسعت كل شيء أن ترحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم راحة واسعة، وأن تغفر لحيهم وميتهم ولحاضرهم وغائبهم ولصغيرهم وكبيرهم ولرجالهم ونسائهم، وأن تجبر كسر قلوبهم وتفرج كروبهم وتقضي حوائجهم وتكشف همومهم وغمومهم وتيسر أمورهم وتشفي مرضاهم وترحم موتاهم وتفك أسر ماسوريهم وتقضي الدين عن مدينهم وتغني فقراءهم وترزق محتاجهم وتحفظ أولادهم وأهلهم وتجعل بيوتهم بيوت سكينة ومودة ورحمة وبركة. اللهم أصلح قلوب المسلمين وطهرها من الحسد والبغض والكبر والرياء، وارزقها الإخلاص والتقوى واليقين، واجمع كلمتهم على الحق، وألف بين قلوبهم، وأنزع منهم الخلاف والشقاق، واهدهم إلى صراطك المستقيم. اللهم اجعل في قلوبنا نورا وفي أبصارنا نورا وفي أسماعنا نورا وفي أقوالنا نورا وفي أعمالنا نورا وفي أيامنا بركة وخيرا. اللهم ارزق أمة محمد صلى الله عليه وسلم أمنا وأمانا وعافية وسلامة ورزقا حلالا طيبا واسعا مباركا فيه، وافتح لهم أبواب فضلك ورحمتك، وبارك لهم في أوقاتهم وأعمالهم وأرزاقهم وأهلهم وأولادهم. اللهم من كان منهم مريضا فاشفيه شفاء تاما، ومن كان منهم مبتلا فعافيه، ومن كان منهم مكروبا ففرج كربه، ومن كان منهم مهموما فأذهب همه، ومن كان منهم مدينا فاقض دينه، ومن كان منهم فقيرا فأغنيه من فضلك، ومن كان منهم ضالا فاهده، ومن كان منهم عاصيا فتب عليه، ومن كان منهم منكسر القلب فاجبره بجبر يليق بكرمك. اللهم احفظ شباب المسلمين وفتياتهم، واحفظ أطفالهم ونساءهم وشيوخهم، وارزقهم حسن التربية وصلاح الإخلاق،
وصلاح الأخلاق والثبات على الإيمان. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا، وارزقنا تلاوته وتدبره والعمل به. اللهم أكرمنا بحب نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، واحشرنا تحت لوائه، واسقنا من حوضه شربة هنيئة لا نظمأ بعدها أبدا، وارزقنا شفاعته بإذنك، وثبتنا على سنته، وأحينا على الإيمان والتقوى، وتوفنا على الإسلام والإخلاص. اللهم لا تجعل في أمة محمد صلى الله عليه وسلم محروما من رحمتك، ولا تائها عن هدايتك، ولا مكروبا إلا فرجت كربه، ولا مظلوما إلا نصرته، ولا خائفا إلا آمنته، ولا ضعيفا إلا قويته، ولا محتاجا إلا كفيته، ولا داعيا إلا أجبته بما فيه خيره. اللهم اغفر لنا ذنوبنا واستر عيوبنا، وتقبل توبتنا، وأصلح أحوالنا، واختم لنا بالحسنى، واجعل آخر كلامنا من الدنيا شهادة أن لا إله إلا الله، وأن محمدا رسول الله. اللهم ارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم رحمة تغنيها عن رحمة من سواك، وانصرها بالحق، واحفظها من الفتن ما ظهر منها وما بطن، واصرف عنها السرور والبلاء، وأنزل عليها سكينتك وبركاتك، واجعلها أمة متراحمة متعاونة على البر والتقوى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع الدعاء قريب الإجابة واسع الفضل والعطاء. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وارض اللهم عنهم وعنا برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين يا رب العالمين.